اللي قدام حضراتكم ده مشهد نادر من حلقة قديمة سنة 1969 لبرنامج الأخبار والمقابلات ميت ذا بريس اللي بتنتجه قناة NBC الأمريكية لحد النهاردة. على الشمال مقدمه المشهور لورانس سبيفاك، وعلى اليمين ضيفه الأمير الراحل فيليب دوق أدنبرا وزوج الملكة الراحلة إليزابيث الثانية. في المقابلة الأمير فيليب أثار جدل كبير جدا وقتها لما اتكلم عن معاناة العائلة المالكة البريطانية بسبب ثبات المخصصات الملكية من أكتر من 15 سنة، وده خلى العيلة بحسب كلامه تضطر ترشد إنفاقها بشكل كبير، ومتوقع لو استمر الوضع كده إنهم ينتقلوا لمنازل أو قصور أصغر. واشتكى كمان، وركزوا بقى في الكوميديا دي، إن الملكة اضطرت تبيع يخت بتاعها علشان تساعد العيلة، وإن هو نفسه بدأ يفكر يسيب رياضة البولو اللي بيحبها لترشيد النفقات برضه زي ما هو متوقع. يعني التصريحات دي أثارت انتقادات كبيرة من الصحافة وبعض مسؤولي الحكومة البريطانية، وبدأت الخناقات تكبر حوالين دور العائلة المالكة وإيه اللي بيخليها تاخد امتيازات ونفقات لا يحظى بها أي مواطن آخر في دولة المفروض ديمقراطية زي بريطانيا. ورغم مرور أكتر من 50 سنة على المقابلة دي، إلا إن الجدل ده بكل تفاصيله لسه موجود وبيتجدد على فترات، وفي آخر 2 أو 3 بقى تقريبا شبه متواصل بسبب الأحداث الكتيرة اللي حطت الملكة الراحلة والعائلة تحت دائرة الضوء، زي في 2019 لما اضطر الأمير أندرو للتخلي عن مهامه وألقابه الملكية، وثار جدل كبير جدا حوالين مصير 300 ألف جنيه استرليني مخصصات كانت بتروح له سنوية، أو في 2020 لما الأمير هاري وميغان تخلوا عن امتيازاتهم الملكية. السؤال الرئيسي المطروح بقى في القصة دي هو ليه بريطانيا بالذات دونا عن معظم دول أوروبا، حتى الدول اللي لسه محتفظة بالملكية منها، هي اللي بتدفع سنويا مبالغ كبيرة جدا بيتحملها دافع الضرائب البريطاني للحفاظ على مستوى رفاهية الملكة أو الملك حاليا، وطبعا عائلته وسفرياتهم ومناسباتهم الاجتماعية وصيانة وتشغيل القصور الفارهة اللي بيعيشوا فيها ومصاريف تأمينهم وغيرها من البنود اللي بيتصرف عليها، في حين ان باقي الدول اما تحولت للنظام الجمهوري وتخلت عن إرث الملكية كله، او بتدفع لملوكها مخصصات رمزية قليلة لحد كبير. وزي ما حضراتكم ملاحظين كده، النقاش ده له شق اقتصادي لا يقل أهمية عن شقه السياسي، واحنا جايين النهارده بقى علشان نتكلم مع حضراتكم في القصة دي ونجاوب على مجموعة من الأسئلة المهمة، زي مثلا مين هي العائلة المالكة دي؟ ويا ترى بتصرف كام وبتمول نفقاتها الضخمة دي منين بالظبط؟ من جيوب الناس ولا منين؟ وإيه حجم ثروة العيلة؟ ومين بيتحكم في الثروة دي؟ ويا ترى إيه شكل الثروة دي؟ هل هي فلوس سايلة ولا عقارات ولا ذهب ولا إيه بالظبط؟ وهل فعلا العيلة المالكة بتجيب عوائد للاقتصاد البريطاني زي ما أنصارهم بيقولوا؟ ولو ده صحيح فيا ترى شكلها إيه العوائد دي وقيمتها كام تقريبا؟ دي عينة من الأسئلة المهمة والمثيرة اللي هندردش حواليها النهاردة في الحلقة اللذيذة دي، فتابعوها للآخر. بفكركم بأهمية الاشتراك في القناة، لأن اشتراككم وتفاعلكم هو اللي بيطور محتوى المخبر الاقتصادي وبيحافظ على جودته، وفعلوا زر التنبيهات علشان توصلكم الحلقات الجديدة بمجرد نزولها. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة فانتج، وهي واحدة من أفضل شركات التداول في العالم، وبتوفر كل اللي بيحتاجه المتداول من خدمات. كل متداول هيحصل على مدير حسابات ودعم فني باللغة العربية. تقدر تزود أرباحك من خلال الانضمام لبرنامج الشراكة أو الوسيط المعرف IB الأسرع نمو، والاستفادة من سمعة فانتج العالمية. للتسجيل تقدر تدخل من الرابط في أسفل الفيديو أو تعليقات فيسبوك. خلونا نبدأ حلقتنا بالتعريف بالعائلة المالكة البريطانية، والتعريف ده مهم علشان التصور السائد عن أن لفظ عائلة مالكة يعني مئات أو آلاف الأمراء، لكن في بريطانيا التصور ده مش دقيق. في اللحظة الحالية احنا بنتكلم على عدد محدود جدا من الأمراء اللي ليهم مهام رسمية، فبعد ما نستبعد الأمير هاري وزوجته ميغان وولادهم ومعاهم الأمير أندرو بحكم تخليهم جميعا عن واجباتهم الملكية، والملكة إليزابيث اللي توفت من أيام قليلة، فهنلاقي نفسنا بنتكلم عن 7 أشخاص أساسيين: الملك الحالي تشارلز وزوجته كاميلا، والأمير ويليام ولي العهد وزوجته كيت ميدلتون، والأميرة آن شقيقة الملك وابنة الملكة إليزابيث المقربة اللي بتشرف على حوالي 300 جمعية خيرية، وأخيرا الأمير إدوارد شقيق الملك الأصغر والمرشح للقب دوق أدنبرا اسكتلندا وزوجته صوفي. كده دول 7، وممكن نضيف لهم حاليا من بعيد أبناء الأمير ويليام الصغار
جورج وشارلوت ولويس، اللي هتتركز عليهم الأنظار بصفاتهم التاليين له مباشرة في خط الخلافة وولاية العهد وفقا للقوانين الملكية. الأمراء النافذين دول شكلوا طبقة نخبة ملكية عرفت تاريخيا باسم المؤسسة أو The Firm أو Monarchy PLC، وهم اللي تحكموا على مدار العقود اللي فاتت في الماكينة الاقتصادية للأسرة الحاكمة اللي هنتكلم عنها بعد شوية. ومن الواضح إن الملكة الراحلة إليزابيث وولي عهدها الأمير تشارلز كان عندهم هدف واضح في سنواتهم الأخيرة، وهو تقليص الدائرة الملكية وحصرها في الأمراء والأميرات اللي لهم مهام وحضور رسمي فعلي لتركيز النفقات والتحكم في السمعة ومنع الشائعات عن وجود أمراء بيتلقوا أموال حكومية من غير ما تكون لهم أدوار رسمية. بعد ما عرفنا العيلة الكريمة، خلونا نبدأ نتكلم في قصة التمويل وإزاي بيصرفوا منين. اللي ما يعرفوش كتير من الناس إن العائلة المالكة البريطانية لها موقع رسمي بيتم تحريره تحت إشراف القصر بهدف توفير مصدر موثوق للمعلومات حوالين العيلة وتاريخها وإنفاقها. ومن ضمن اللي بينشر الموقع تقرير سنوي عن مصادر عائدات العائلة المالكة. إيه بقى هي أهم المصادر دي؟ أهم مصادر دخل العائلة هم 3 كالتالي: المنحة السيادية، واللي بتعتبر المصدر الأهم لتمويل أنشطة العرش في بريطانيا، إضافة لعوائد دوقية لانكاستر ودوقية كورنول الخاصتين، وعوائد أمانة المقتنيات الملكية رويال كوليكشن تراست اللي بتضم مقتنيات الملكة من تحف ومجوهرات ولوحات وغيرها من الممتلكات الثمينة. نبدأ مع المنحة السيادية. تطلع إيه بقى المنحة دي؟ باختصار كده، ده مبلغ مالي بتتلقاه العائلة المالكة من الحكومة البريطانية بشكل سنوي. طب كام يا أشرف المبلغ ده؟ بص يا سيدي، وفقا لبيانات سنة 2021 فالمنحة دي بتقدر ب 86.3 مليون جنيه استرليني تمول من عائدات الضرائب الحكومية، بما يعادل قرابة 1.3 جنيه استرليني بيدفعها كل فرد في بريطانيا سنويا من جيبه لتمويل نفقات العائلة. المبلغ ده بينقسم حاليا لشقين رئيسيين: منحة أساسية قرابة 52 مليون جنيه استرليني، ومنحة إضافية بقيمة 34.5 مليون جنيه استرليني لمدة 10 سنوات لتمويل برنامج شامل لصيانة قصر باكنجهام يشمل تحديث الكابلات الكهربائية والسباكة والتدفئة والبنية التحتية للقصر اللي ما تحدثوش من الخمسينات، بهدف الحفاظ على سلامة القصر اللي ما يعتبرش مجرد مكان لإقامة الملك حاليا أو الملكة سابقا بس، لكنه أشبه بمتحف كبير بيستقبل الزوار طول السنة وبيدر عائدات كبيرة على الحكومة البريطانية. طب في حاجة تانية بتدفعها الحكومة للعيلة غير المنحة دي؟ في الواقع في بند إنفاق كبير جدا غير مشمول في المنحة، وهو بند تأمين العائلة وممتلكاتهم وقصورهم وتحركاتهم داخل وخارج البلاد، وده بند الحكومة ما أعلنتش تكلفته رسميا، لكن شركة براند فاينانس الشهيرة المتخصصة بتقييم العلامات التجارية قدرت التكلفة دي في 2017 ب 104 مليون جنيه استرليني سنويا. طب إيه اللي يخلي الحكومة تدفع مبالغ كبيرة زي دي للعيلة المالكة؟ الحقيقة الموضوع له حكاية تاريخية مهمة جدا، خلونا نمر عليها باختصار شديد. سنة 1760 في بداية عهد الملك الأسبق جورج الثالث كان القصر الملكي مدين بمبلغ ضخم لحكومة البلاد، ونتيجة لده اتفق الملك مع الحكومة على أنه يتنازل عن عائدات القصور والعقارات والأراضي الملكية بتاعته هو والعيلة، ويسند إدارتها للحكومة مقابل إنها تسقط ديونه دي، في مقابل إنها تديله منحة مالية سنوية لتغطية نفقاته الشخصية وواجباته الرسمية عرفت وقتها باسم القائمة المدنية أو سيفل ليست. وقتها ده كان اتفاق مربح للطرفين، لأن الحكومة كانت عارفة إن محفظة الأراضي والعقارات الملكية الضخمة دي لو تمت إدارتها بشكل صحيح فهي هتدير عوائد أكبر بكتير من المنحة اللي هتدفع للملك، والملك عاوز يخلص من ديونه علشان طبعا ما يبقاش ملك قد الدنيا كده وعليه ديون بالحجم ده للحكومة. في نفس سنة الاتفاق ده انشأت شركة باسم كراون ستيت مهمتها إدارة المحفظة العقارية الملكية دي لصالح الحكومة، وفي نفس الوقت الحكومة حافظت على دفع المنحة السنوية إضافة ل3 منح خاصة للسفر والاتصالات وصيانة القصر، قبل ما تقرر سنة 2012 ضم المنح دي كلها ضمن منحة واحدة اللي معروفة لحد النهاردة باسم المنحة السيادية، اللي قيمتها بتتحدد سنويا بشرط انها لا تتجاوز 25% من عائدات شركة كراون العقارية. سنة 2021 قدرت قيمة المحفظة العقارية اللي بتديرها شركة كراون بحوالي 16.5 مليار جنيه استرليني، يعني بما يعادل تقريبا 19.2 مليار دولار. المحفظة دي بتشمل عقارات بقيمة 8 مليار جنيه استرليني في لندن،
وأراضي تجارية في جميع أنحاء البلاد وتلت شواطئ بريطانيا. الممتلكات دي حققت أرباح تشغيلية بقرابة 328 مليون جنيه استرليني. المبلغ ده 75% منه بيروح للحكومة زي ما قلنا، والربع الباقي هو اللي بيستخدم لتمويل نفقات العيلة المالكة. أما عن الرافد التاني بقى، وهو المحفظة الخاصة بالملكة أو الملك، ومقصود بها العوائد اللي بيتم تحصيلها من الإقطاعية الملكية المعروفة باسم دوقية لانكستر. ودي عبارة عن محفظة كبيرة من الأراضي والعقارات والأصول والمزارع المملوكة للعرش، تقدر قيمتها بحوالي 818 مليون جنيه استرليني، وحققت عائدات بتقترب من 23.5 مليون جنيه استرليني السنة اللي فاتت 2021. العائدات دي معظمها بيكون خاضع لتصرف الملكة لوحدها أو الملك حاليا، وبيوزع الملك عائداتها على اخواته وأسرهم وأبنائه وموظفيه ونفقاته الخاصة. لكن مهم ننوه هنا إن السيطرة الملكية بتقتصر على العائدات بس، من غير امتلاك حق البيع أو التصرف في الممتلكات والأصول الأساسية. غير دوقية لانكستر، العيلة المالكة بتسيطر كمان على محفظة عقارات وأصول تانية بقيمة مليار جنيه استرليني معروفة باسم دوقية كورنول، واللي حققت عوائد بتقترب من 25 مليون جنيه استرليني السنة اللي فاتت. وعلى خلاف دوقية لانكستر، فعائدات كورنول دي عبارة عن محفظة خاصة تحت تصرف أمير ويلز وأسرته وموظفيه. وفي عهد الملكة إليزابيث، العائدات دي كانت بتروح لولي العهد تشارلز وولاده ويليام وهاري وأسرهم قبل ما هاري يتخلى عن واجباته الملكية، إضافة لدفع رواتب موظفي قصورهم وتمويل مؤسسة الأمير تشارلز الخيرية وغيرها من النفقات. حاليا بعد صعود تشارلز للعرش، الطبيعي إن الفلوس دي تروح لولي العهد وأمير ويلز الجديد ويليام وزوجته كيت وأبنائهم. نيجي بقى للرافد الثالث والأخير لنفقات العيلة المالكة، وهو المقتنيات الملكية رويال كوليكشن. ودي عبارة عن مليون قطعة من التحف والمجوهرات وقطع الأساس الفاخر واللوحات والصور اللي بيملكها الملك إما بشكل شخصي أو بحكم وظيفته، وموزعين في 13 منزل ملكي مأهول أو خالف بريطانيا. وأيوة الرقم زي ما أنت سمعته كده، مليون قطعة. المقتنيات دي بتشمل على سبيل المثال 30,000 لوحة تاريخية وفنية، و150,000 وثيقة وعمل ورقي، وأكثر من 450,000 صورة فوتوغرافية، إضافة للمفروشات والأثاث والسيراميك والمنسوجات والعربات والأسلحة والدروع والمجوهرات والساعات والآلات الموسيقية وأدوات المائدة والنباتات والمخطوطات والكتب والمنحوتات وغيرهم. معظم المقتنيات دي بيتم عرضها للجمهور إما في القصور أو في المتاحف الملكية المفتوحة للزيارة، بما في ذلك القصور اللي بيسكنها الملوك والأمراء زي قصر باكنجهام وقلعة وينسور وقصر كنزنجتون اللي فيهم أجنحة عامة مفتوحة للزوار. المقتنيات دي بتدار حاليا من قبل هيئة خاصة اتأسست للغرض ده سنة 1993 تحت اسم أمانة المقتنيات الملكية أو رويال كوليكشن تراست. وظيفتها تنظيم عرض الحاجات للجمهور وجني أكبر قدر ممكن من العوائد منها، والعوائد دي بتخضع مباشرة لسلطة الملكة أو الملك. في العام المالي 2021-2022 قدرت عوائد المقتنيات الملكية بحوالي 10 مليون جنيه استرليني، وبالتالي نقدر نضيف المبلغ ده على المنحة السيادية وأرباح دوقية لانكستر ودوقية كورنول علشان يطلع لنا رقم تقريبي للعائدات السنوية للعائلة المالكة البريطانية، واللي تقدر تقريبا ب 144 مليون جنيه استرليني، يعني حوالي 165 مليون دولار. وده بيشمل النفقات الرسمية ومصاريف الموظفين وصيانة القصور والنفقات الشخصية للأمراء وأسرهم. المفاجأة بقى إنه رغم الدخل السنوي الكبير جدا للعائلة المالكة، فما فيش حد منهم نقدر نصنفه ضمن قوائم أثرياء العالم أو حتى في بريطانيا بس. يعني في سنة 2020 قدرت فوربس إجمالي ثروة الملكة إليزابيث وكانت أغنى أفراد العائلة ب 350 مليون جنيه استرليني، يعني حوالي 486 مليون دولار. وده كان بيشمل مقتنياتها الشخصية من الجواهر والعقارات. والسبب في عدم وجودهم في قوائم المليارديرات هو اللي قلناه عن إن معظم الممتلكات اللي بتدر عائدات للتاج مش مملوكة لأفراد العائلة، إنما هم بينتفعوا بيها وبعوائدها بحكم مناصبهم. ورغم ده هنلاقي في دعوات صوتها عالي حاليا في بريطانيا بتتساءل بعد رحيل الملكة إليزابيث اللي لها قيمة رمزية إنه ليه الدولة ما تبدأش تفكر في إعادة النظر في الطريقة اللي بتعامل بيها العيلة المالكة ومخصصاتهم الرسمية الضخمة وامتيازاتهم الضريبية، خاصة إن الملك الحالي تشارلز
أقل شعبية بكتير من والدته الملكة إليزابيث. وكمان في اتجاه لتقليص الدائرة الرئيسية للأمراء اللي ليهم مهام رسمية، واقتداء بأعضاء العائلات المالكة في الدول الإسكندنافية زي السويد وحتى في إسبانيا اللي بيحصلوا على مخصصات رمزية لحد كبير. هنا بقى هنوصل لنقطة الجدل الرئيسية اللي نوهنا لها في المقدمة: هل البريطانيين في عمومهم كشعب راضيين عن الوضع ولا غاضبين وعاوزين يغيروه؟ من المنطقي في دولة ديمقراطية زي بريطانيا إن وجود عيلة بعينها بتحصل على امتيازات اقتصادية لمجرد أنسابها الملكية هيفضل موضوع مثير لجدل واستياء عدد لا بأس به من الناس. لكن المفاجأة إن استطلاعات الرأي هناك بتشير لأن نسبة تأييد الملكية بتتجاوز 80%، وإن كتير من الناس شايفين إنه حتى لو تجاهلنا البعد الرمزي للأسرة المالكة وركزنا فقط على الأبعاد الاقتصادية، فوجود العيلة المالكة هو أمر مربح جدا للاقتصاد البريطاني، وفايدته بتفوق بكتير الملايين اللي بياخدوها من الحكومة. ازاي بقى الكلام ده؟ بصوا يا جماعة، أول حاجة المؤيدين شايفين إن ممتلكات التاج اللي اتكلمنا عنها من شوية دي، واللي بتقدر قيمتها مجتمعة بأكتر من 28 مليار دولار، هي حق أصيل للتاج البريطاني والعائلة المالكة. وبالتالي لو الحكومة عايزة تتخلى عن تمويل العيلة فلازم ترد الممتلكات دي ليها تديرها هي، وساعتها العيلة هتحصل على عائدات أكبر بكتير من التمويل الحكومي. الحقيقة إن وجهة النظر دي غريبة جدا، لأن كل العائلات الملكية الإقطاعية ما كسبتش الثروات الهائلة دي بطرق طبيعية يعني تخليها حق شخصي ليها، ولكنها سيطرت عليها باسم السلطة اللي مارستها على البلاد في فترات تاريخية معينة. وفي كل الدول التانية الحكومات أممت معظم الممتلكات العقارية للعائلات المالكة وضمتها في النهاية لسلطة الدولة سواء بالقوة أو من خلال اتفاقات رضائية. لكن دي مش الحجة الأقوى للمؤيدين للعيلة المالكة البريطانية. المؤيدين حجتهم الأساسية بتدور حوالين حقيقة إن العيلة المالكة تحولت لعلامة تجارية عالمية بتدر لوحدها مليارات الدولارات على الاقتصاد البريطاني. وفي الواقع شركة براند فاينانس اللي أشرنا لها من شوية قدرت القيمة الرأسمالية للنظام الملكي في المملكة المتحدة كعمل تجاري بقيمة 67.5 مليار جنيه استرليني، وده رقم بيتجاوز ضعف قيمة أصول التاج البريطاني كلها بما فيها شركة كراون العقارية. والشركة قالت إن الفرق ده ببساطة هو القيمة الحالية للفوائد اللي بيتوقع أن يحققها النظام الملكي لاقتصاد بريطانيا على مر السنين. في سنة 2017 وحدها وفقا لتقدير براند فاينانس العائلة دخلت للاقتصاد البريطاني 1.7 مليار جنيه استرليني فوق المخصصات اللي حصلت عليها، والمبلغ ده يشمل فائض عائدات شركة كراون العقارية إضافة للعائدات غير المباشرة للنظام الملكي على الصناعات المختلفة. وضربت مثال على ده بالختم اللي بتمنحه الملكة لبعض الصناعات الفاخرة واللي بيعزز إيرادات أي علامة تجارية بتحمله بنسبة 10% على الأقل. مش بس كده، ده وفقا لتقديرات الشركة فالأمير ويليام وزوجته كيت وولادهم جورج وتشارلوت أضافوا مجتمعين قرابة 250 مليار جنيه استرليني لاقتصاد المملكة المتحدة سنة 2017 بسبب تأثير الهالة الخاصة بيهم، واللي أدت لزيادة مبيعات أي علامة تجارية بيستعملوها وبخاصة علامات الأزياء التجارية. التأثير ده بالمناسبة بيشمل عائدات السياحة الإضافية المسؤولة عنها العيلة المالكة. وفقا لأرقام هيئة السياحة البريطانية فالدولة بتحقق 500 مليون جنيه استرليني تقريبا من العائدات السياحية للمواقع الملكية التاريخية بس زي برج لندن وقلعة وينزور وقصر باكنجهام. وبتأكد الهيئة أن بين 30 مليون زائر أجنبي وصلوا بريطانيا سنة 2010 على سبيل المثال زار 5.8 مليون شخص القصور الملكية. نقطة تانية كمان هي العائدات المرتبطة بالحفلات والمناسبات الملكية. حفل زفاف الأمير هاري وميغان ماركل على سبيل المثال يعتقد أنه تسبب بشكل مباشر وغير مباشر في 1.5 مليار دولار من العائدات الإضافية للاقتصاد البريطاني. نفس القصة بتنطبق ولكن بدرجة أقل على مناسبات زي ميلاد الأمراء الصغار وأعياد ميلاد الأميرات زي كيت وأي مناسبات تانية بتقيمها العيلة. ودي طبعا أرقام كبيرة ولا يستهان بها، ولكن فيها مشكلتين رئيسيتين. أول مشكلة إن إحنا ما بنتكلمش عن عائدات مباشرة، لكن بنتكلم عن قيمة وتأثير غير مباشر للعلامة التجارية، وده أمر ممكن يحصل تفاوت في تقديره وممكن يتضخم أو يتقزم بحسب الموقف المسبق من الموضوع كله. المشكلة التانية إن مفيش دليل إن كل العائدات دي هتختفي بغياب العيلة المالكة. يعني لو أخدنا السياحة كمثال فعدد كبير من الناس اللي بيزوروا القصور الملكية غالبا هيفضل يزورها حتى لو ما بقتش سكن للعائلة الملكية، وده زي ما حصل بالظبط في القصور الملكية في الدول المجاورة
زي قصر فرساي الملكي في فرنسا اللي تحول لمزار سياحي وبيزوره الملايين سنويا، رغم ان ما بقاش فيه ملكية ولا عائلة مالكة فرنسية. وعلشان ما اطولش على حضراتكم انا كده خلصت كلامي. دي كانت قصة المؤسسة الملكية البريطانية وثرواتها وعائداتها وتعامل البريطانيين معاها. وفي نهاية الحلقة كالعادة عندي لكم سؤال احب نناقشه في التعليقات. برأيكم هل فعلا نفقات العيلة المالكة بتمثل عبء على اقتصاد بريطانيا ولا فعلا بتحقق له مكاسب؟ ما تنسوش تشتركوا في شركة فانتج لفتح حساب حقيقي او تنضم لبرنامج الشراكة. ويا ريت لو عجبتكم الحلقة دي تعملوا لايك وشير للفيديو، واهم حاجة تحكوا لاصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة ضروري زي ما اتفقنا. سلام.